مرحبا أصدقائي صديقاتي، شكرا على تفاعلكم خلال الفترة اللي فاتت على الفيديوهات اللي أسويها بالقناة. اليوم جيت أقول لكم من خلال هذا الفيديو أنه بأي لحظة الإعلان الرسمي لأغنية لما تعرفت عليك للنجمة اللبنانية عازفة الجيتار جوانا أبو نصر راح تكون موجودة على جميع المنصات. طبعا مثل ما تعرفون الأغنية راح تكون من كلمات وألحان المبدع نبيل خوري وتوزيع المبدع جورج قسيس. وطبعا راح نسمع الأغنية بصوت نجمتنا الحلوة جوانا أبو نصر، إن شاء الله تعجبكم. وطبعا الأغنية راح تكون متاحة على جميع المنصات نهاية هذا الشهر. إن شاء الله الأغنية تعجبكم، وإن شاء الله كلكم تتابعونها من خلال مواقع التواصل الاجتماعي اللي راح أخليها لكم بالوصف، وبنفس الوقت راح أخلي لكم قناتها على اليوتيوب والبطاقات حتى تتابعوها وتفعلون زر الجرس ونسمعها سوية. وإذا أنت تسوي مونتاج أو تسوي قوالب، أو حتى لو ما تعرف مونتاج راح تكون أكو قوالب موجودة تقدرون تستخدمون الصوت الأصلي حتى نشوف إبداعاتكم على هذه الأغنية. أنا متحمس كلش حتى أسمع الأغنية، وأتمنى الكل اللي يشوف هذا الفيديو يدخل على الوصف ويتابعها ويدخل على القناة ويفعل زر الجرس. ونتمنى لنجمتنا كل التوفيق والنجاح بإطلاق أول أغنية لها، أول فيديو كليب. فهذا الفيديو هو تشجيع لها، وإن شاء الله تحقق الأغنية النجاح اللي تتمنى. وشكرا لكل شخص شاف الفيديو وتفاعل وياه، وكل شخص راح يروح على القناة ويتابع الأغنية أول ما تنزل. طبعا الأغنية راح تكون متاحة قبل فالنتاين، فهذه فرصتكم تحفظوها أو تسوون بها فيديوهات وتهدوها للحب. ولا تنسون تشتركون بقناتي وتفعلون زر الجرس حتى توصلكم الأخبار أولا.